تطمح لتحقيق ذاتها والدفاع عن هويتها، ليس بالضرورة باستخدام الشعارات والصراخ، بل تفضل أحيانا استعمال فنها وقلمها اللاذع. ضيفتنا الحلقة اليوم هي المخرجة والممثلة والكاتبة المسرحية روزين سعد. هاي روزين. هاي. ما عرفت إذا كنت عم تحكي عني أو عن حدا بحكي عنك تاني. أكيد، يعني في عنك بالمقدمة أكيد. ثانك يو. روزين، كيف بلشت قصة حبك مع المسرح؟ قصة حبي مع المسرح أول شيء كتير بحبه هيدا السؤال. أوكي. لا كتير بحب كيف بلشت قصة حبي مع المسرح. أوكي. بلشت صدفة. يعني كنت قاعدة بالبيت وكنت عم شوف الإيميلات تبعولي، وبيجاني إيميل من مسرح مونو ببيروت. المخرجة بتي توتل عاملة وركشوب ثياتر، وانا مسكت التليفون تلفنت له وقلت له تعي بنبلش نحن نهار الاربعاء. اوكي. صرت انا اروح كل نهار اربعاء، وبعرف انه اول مرة طلعت على المسرح، اول مرة حسيت بخشبة المسرح تحت اجري ومع الجمهور قدامي، عرفت انه هيدي الشغلة بدي اعملها كل حياتي، خلص يعني هيدي الشغلة. وبس أول مرة أحضرت مسرحية وكتير كتير كتير أثرت فيي، كانت قبل الوركشوب. قبل الوركشوب. هيدا عم نحكي أول التسعينات. كان حدا من أصحابي عم يتخرج من الجامعة اليسوعية للمسرح وللتمثيل، ورحنا حضرنا مسرحية بمسرح بيروت، اللي هو مسرح كتير قديم كتير حلو وهيك وكتير كوزي كتير بيتوتي، والمسرحية كانت لغارسيا لوركا. اوكي. كانت برناردا ألبا، وهن كانوا عاملينها بالعربي. وانا شفتهم هيك كده عن جد اول مره بحضر مسرح بروفيسيونيل محترف، يعني مش مسرح مدرسه. وقلت انا مش معقول انا شي نهار بدي اطلع على خشبه المسرح وبدي امثل مثل ما هن عم بيمثلوا. شو اكثر شيء يعني وجود الجمهور معك، الخشبه المسرح، شو اكثر شيء حبيتي قديش كل العالم عم تطلع على هيدول اللي مثلت برناردا ألبا كلها نسوان، يعني قديش كل العالم عم تطلع على هدول اللي مثلت، وقديش كلنا بدنا نعرف قصتهم وكلنا بدنا نكون محلهم. كان في هيدي العلاقه للي ما بتعرفي كيف تفسريها، ما بتعرفيهم للعالم، ما بتعرفي الشخصيات، بس انت بدك تكوني معهم بهيدي اللحظه. واول مره انا طلعت على خشبه المسرح، انا بتذكر كان بتفتح المسرحيه كلنا قاعدين على المسرح، بعدين كلهم بفوتوا، بعدين انا عندي مونولوج 3 دقائق، وبتي قالت لي اول رول لإلي، اول دور. وبتي وقتها قالت لي انه I'm a crowd eater، انه العالم بتطلع فيي. هلا لانه انا بكتب وبخرج شوي وبمثل، هلا بعرف قديش كانت قيمه اول 3 دقائق بحياتي على المسرح لوحدي. كان عندي المسرح كله لوحدي، مش سهل مونولوج على فكره، وكلهم عم يطلعوا فيي وانا عم بفتتح المسرحيه، يعني خلص يعني هيدا هو غرام، يعني مثل ما بيقولوا لقط فيروس. لقط فيروس خلص للأبد يعني. حلو. هلا قصة حبك مع المسرح بدنا نفوت بموضوع شوي مختلف. روزين، انت عايشة ببلد عربي اللي هو الإمارات العربية المتحدة. اوكي، عايشة لحالك، عم تشتغلي لحالك، مستقلة. كيف الحياة لحالك ببلد عربي؟ انه كيف بيتاخذ الموضوع؟ لانه العالم بتطلع برا بتقلك لا، المرأة العربية مقمعة ما فيها تعيش لحالها. انت كيف شايفة الحياة لحالك بلد عربي؟ يعني شو بتحسي انه انا صراحة مني مقموعة، ولا بشوف السيدات اللي عايشين حوالي مقموعات. اوكي، لانهم عرب او لانهم عايشين بالمجتمع هون. هلا اذا هن مقموعات لاشياء ثانيه، انه كل حدا بالعالم، كل سيده بالعالم معقول يكون في شيء، يعني شفنا العنف المنزلي برا بغير دول وكل شيء، بس انا مني مقموعه لانه انا عربيه عايشه ببلد عربي، او كلهم بيقولوا عايشه ببلد اسلامي. انا صراحه ما حسيت الفرق. ما كنت مقموعه ببيروت، ما كنت مقموعه بدبي، وما بحس انه رح صير مقموعه. يعني انا بالعكس، انا عايشه ببلد بقدر العنصر النسائي بالمجتمع، بقدر العنصر النسائي كعنصر بده يشتغل وبده يكون هو كمان مشترك بالحياة العملية
العمليه تبع كل يوم. وكمان بلبنان يعني انا جيلي كتر خير الله، الجيل اللي كله معلم، يعني اول شغله بيسالوها انه شو تعلمت، انه وين عم تشتغل، انه ما عاد مثل الاول اذا بتطرز او بتعمل كروشيه، انه وين اسم الله باي شركه، يعني باي بنك اللي هون بلبنان كل البنات بحبوا يشتغلوا ببنوك، باي بنك، مصرف، وهون يعني انه يعني انا ما حاسه بهيدا القمع انه انا المرأة العربية مقموعة. هلا يمكن مقموعة بدول عندهم مشاكل غير بس القمع تبع المرأة. يعني القمع تبع المرأة بيكون واحد من مشاكلهم مش المشكل. يعني أنا ما شفت بلد متحضر أو متقدم أو شيء عنده مشكلة وحيدة اللي هو قمع المرأة. ما شفتها يعني. عنده كتير مشاكل بيناتهم هيدا الشغلة. طيب بنفوت أكثر شوي. هلا بتحسي فرق كامرأة لحالك بالشغل أو بالمجتمع؟ كيف العالم عم تتعامل معك؟ يعني مثلا روزين اليوم سينجل لحالها، إذا كان معك رجال بحياتك اليومية أو بتحسي ممكن يصير في فرق بالموضوع ولا لا؟ الفرق لإلي أو الفرق يعني كيف العالم عم تعاملك سواء بالشغل او بالمجتمع؟ بتحسي في فرق ولا لا؟ ليك هلا كيف العالم بتعاملك بالاخر، ان كنت مرأة او كنت رجال او مجوزة او عزباء او عندك حدان او شو ما كان، بيرجع انت كيف بتكوني، انت كيف بتشوفي حالك، وانت كيف بتكوني تصرفاتك بالمجتمع قبل ما تيجي تقولي كيف عم يتصرفوا معي. يعني انا اذا عايشة شخص عادي عايش بمجتمع مآمنة بحريتي ومآمنة باستقلاليتي ومآمنة انه انا في انا انتج لحالي وعيش لحالي، العالم رح تشوفني هيك. عرفتي؟ اذا انا عايشه كحدا انه كل وقت بدي اكون راكده، يكون عندي حدا ومش عارفه اعيش بلا ما اكون عندي يعني انا شايفه نقص بحالي، العالم بتشوفني عندي نقص بحالي، والمجتمع بده يشوفني عندي نقص بحالي. ما كمان بدك انت تشوفي نظره العالم لإلك شو. يعني هيدا للي بيعمل بيقولوا بيعمل ريفلكشن. يعني ايه هلا انا بحياتي الشخصيه اليوميه صراحه ما بلاقي كتير فرق، انه انا لو معي رجال كان معي هيك، وانا لو معي ما بعرف شو انا انه بتحسي انه عم تلعبي دورين، دور المرأة والرجل؟ دور المرأة ودور الرجل. هذيك نهار كنا بالحديث دور المرأة. انا بحس انه لا ما عندنا جوب ديسكريبشن. ما في انه جوب ديسكريبشن انه المرأة تفعل 1 2 3 4 وهيدول الريسبونسابيلتيز تبعولها وهيدول الكي بي اي، والرجل يفعل 1 2 3 4. لا بحس انه هو المجتمع من قبل حتى هيدول الاشياء للمرأة وللرجل، ونحن بقينا بذات العقلية. لوقتها صار المرأة عندها هلا كتر خير الله صار عندها استقلاليتها. اول شيء صار كل العالم لازم تتعلم، بيناتهم المرأة اللي هي عنصر كتير كتير مهم بالمجتمع. صارت المرأة تنتج، صار عندها حريتها هي المالية. يعني ما عادت إذا منا بكابل هي يا تحت سيطرة حدا من إخواتها، يا أما تحت تقدر تعيش، يا أما بدها تروح تلاقي طريقة تانية تعيش فيها بالشارع أو شيء. لا صار عندها هي استقلاليتها المالية، يعني فيها تكفي حالها. اوكي بكل هيدا تغير. يعني صار في ما عاد في هيدا الزيح للي الرجل يفعل 1 2 3 4 والمرأة تفعل 1 2 3 4. يعني بطل المرأة مثلا من أدوارها إنه أوكي تطبخ بالبيت، تنظف. أنا يعني صراحة أنا إذا تنقول هلا صرت مع حدا، اجى هيدا الحدا مثلا قال لي تعي انا بدفع كل الفواتير، ما حقله لا. يعني ما تاخديني غلط، ما حدا بيقول لا، انا مش مصره لا، بس انه مش يعني هو دوره يروح يشتغل بالنهار وانا اقعد بالبيت، او حتى اذا ما اقعد بالبيت انا دوري غسل وكنس ومسح واطبخ. بحس انه ما عاد في هيك. يعني بحس انه هن العالم ما عادوا هيك. يعني كيف صارت الادوار كل واحد شو بده يعمل بيعمل. صرت اكثر فلويد. الادوار هيدا بقلب البيت، بقلب المجتمع، بقلب هلا بعدنا عايشين بمجتمع يعني
المرأة بدها تكون حلوة والرجال في يكون بريون أكتر، في يكون درافت أكتر، مسودة بس يكون عنده مصاري. بس يكون بعدنا عايشين يعني بعد. بس إنه ما تنسى إنه المجتمع ما بيصير، يعني التغير بالمجتمع ما بيصير بين لحظة والتانية، بده ياخد وقت، بده ياخد جيل تيربى وجيلين وثلاثة والاشياء تتغير، والاشياء كمان تتغير عالميا. كنا بعدنا عم نقول انه في دول بعد عندها كتير مشاكل انه بطريقه المعامله تبع المراه. عم نحكي مجتمع كمجتمع، بس هيدي مش المشكله الوحيده، هيدي مشكله من كذا مشكله صايره. بتحسي انه السبب ممكن يكون سبب انه معامله المراه، لانه يعني هي عنصر فعال بالمجتمع، بس لما يحطوا ما يعني بيكون مثلا عنصر يعني ممكن 50% ممكن المجتمع بيكون مقموع او بيتعامل غلط، ممكن يكون سبب من الاسباب انه بيكون عندهم ازمات ثانيه اقتصاديه او غيره. واحده من الاشياء هلا اللي عم تعمل معايير اذا الدول متحضره او لا، عم بيشوفوا نسبه الاشتراك المراه بالمجتمع، بالدور السياسي وبالدور الاجتماعي وبالعمل، يعني بدور العمل كل يوم. يعني مثل دوره الامارات، انا دائما بحب بحطوا ستاتستيك، بحطوا دراسات انه عندنا هالقد وهالقد وهالقد، وعندنا نص المجتمع، وعندنا هالقد نسوان بيشتغلوا بالقطاع المصرفي، وعندنا هالقد، وقد في وزيرات بدوله الامارات، وقديش شغالين، وقديش عليهم باور انه يشتغلوا. يعني انه يعني صار المجتمع بيطلع اذا او الدول بتطلع اذا هيدي الدوله قديش بتقدر المراه، وقديش عم تعطي حقوق للمراه، وقديش عم تعطي حريات. صح. يعني رح اعطيك مثل، نحن بلبنان قديش نحن بقولوا البلد المتحضر ومدري شو، نحن بلد منفتح اكثر من غير بلدان يمكن حدنا بجوارنا، منفتح اكثر باشياء، بس برضو القانون كقانون دولة ما بيعطي المرأة اللبنانية كل حقوقها، وهيدي الشغلة اللي نحن هلا عم نجرب ناخدها. لأنه قانوننا بعده من سنة 1926 وقتها كتبوا الدستور، وبعدين تغير، وبعدين 43، وبعدين قصة الحرب، يعني ما عادوا العالم يفكروا هيك، طلعنا من الحرب صار عندنا مشاكل كتيرة. anyway ما بعطي عذر لحدا، وصلنا لوقت وين نحن حياتنا بالمجتمع ما بتترجم بالقوانين اللي عنا اياها. وبقولوا لك اكثر بلد بعمل المرأة غلط هو لبنان، بنبسط مش كرمال شيء، بس تحت على عينهم انه قديش عاطينا انفتاحين. هلا نحن وزيرة الداخلية بلبنان هي مرأة وكلنا مبسوطين فيها. اول وزيرة الداخلية بالبلد العربي مرأة، هي بلبنان كلنا مبسوطين فيها. بس هيدي الوزيرة الداخلية اذا تجوزت حدا اجنبي وهي وزيرة بالدولة ما فيها تعطي اولادها جنسية. يعني انه بعدنا عم نحارب على قصص اللي هن اذا بدي كتير بديهيه وكتير هلا الجنسيه شغله، بعد في عندي كتير قصص تانيين. وبحب انه وقتها بيسطروا لهم على عينهم قديش انتم عم تتقدموا، بدنا نترجمها بقانون، بدنا نعملها بطريقه تانية. سو هيدول كمان اشياء كمان بدنا ان شاء الله نوصل لهم قريبا. روزين، انت ما بتآمني بالمساواه، لا ما بتآمني بتمكين المراه اللي هو الومن امباورمنت، بتآمني بالمساواة بين المرأة والرجل. شو الفرق بين الاثنين؟ ما هلا صار اسمها gender equality. This is like the new term. المساواة بين العنصرين. anyway شو الفرق؟ بس أقلك شيء، ما نحن عم نتقدم. يعني أنا لأنه كتير بحب التاريخ والقصص التاريخية، يعني سنة 1900 لحديت تقريبا الحرب الأولى كان في شيء اسمه السفراجات، اللي هن النسوان اللي نزلوا على الطريق بأوروبا، وفي منهم حتى ماتوا بالمظاهرات وعملوا وانحبسوا وعملوا اضراب جوع حتى ياخذوا حق انه هن يصوتوا مثلهم مثل الرجال. يعني هيدول عملوا حرب اذا بدك فيزيكلي حرب. يعني في صار في ناس ماتت فيزيكلي، صار في حرب، صار في ناس انحبست، صار في ناس تحاكمت، وصار في رجال زتوا نسوانهم برات البيت لانه هن سفراجات. بس هيدول اخذوا حق للمراه. هلا بعدين صار في الحرب الاولى، والحرب الاولى كل الرجال راحت على الحرب وماتت، النسوان كان عليها تفتح المعامل وكذا
مدري شو، عطيت اكثر اذا بدك، لان احنا اللي بنسميه امباورمنت للمراه، صارت المراه تشتغل بالمعمل اكثر، صار عندها دور اكبر، صارت. وبرضه بنرجع بنشوف لحديد الستينات برضه النسوان بعدهم عم يشتغلوا وعم بهيدا وعم بي ايه باخر السبعينات الثمانينات شيء هيك بلش يعني صار هيدا الفيمينيزم صار شيء كثير مهم. هلا اوكي حلو واحد، يعني نحن بنقول المشكله اذا ما بتكبر ما بتصغر على الاكيد، بس خلص كبروها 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 كبروها، يعني بعد شوي انا رح يعني وصل لوقت انه انا صرت فكر انه الرجال منه مخلوق ادنى. انا عم حارب تا انا اخذ حقوقي كانسان، مش تاخذ حقوقي كمرأة. في فرق. يعني إذا لحديت هلا نحن كنا بمجتمع ذكوري عطى كل الحق للرجال، مش يعني بده يشيل من حق الرجال وبده يعطيني، بده يعطيني حقوق لأنه أنا إنسان. بدنا نشوف بعضنا كإنسان عم يتعامل مع إنسان، وقت نبلش نشوف حالنا هيك اوكي بيصير عنا هيدا، بيصير اذا بدك في هيدا الجندر ايكواليتي. اي ام وذ وومن امباورمنت، يعني انا مع تدعيم المراه، يعني ما بحب وقت حدا بيقول لك اوكي بس انا ما بروح عند هيدا الجراح لانه مرة، بروح عند هيدا الجراح لانه رجال. انه العلم ما بين انه لحد يطلع او اثبت انه في حدا اذكى من حدا. اوكي انه في نسوان عم تشتغل بكل المجالات لحديت هلا. ايه اي ام وذ وومن امباورمنت وقتها بيوصل لهالشيء، وقتها نسوان بتفتح شركات، وقتها هلا انا كمان بشتغل شوي مع الانتربرينورز وستارت ابس وهيك، يعني كثير من انه كثير بشجع اذا بشوف حدا مره ست بيت عندها اولاد هي بدها تفتح شغل لها. إيه بس انه اخر شيء ما نوصل للجندر ايكواليتي اللي هي المساواه ايكواليتي، للي انا باخذ حقي كانسان. وكمان للي عم بيصير فتره انه تنقول بيصير شيء بيصيروا بس هيدي الشغله ما فيها نسوان. يعني انا تبين انه انا مع المراه، وانه انا متطور، انه اذا عندي شو بعرفني بانل عم يحكوا اذا في 3 رجال لازم يكون في 3 نسوان. لا، اذا في حدا عنده كفاءه يطلع يحكي بالبانل، لانه هيدا البانل شو بعرفنا عم يحكي عن البيئه بار اكزامبل. ايه بس اذا عم بتطلعوا مره بس لانه هي مره ميرسي انا مني فاز، يعني شلتني من البيت وحطيتني على البانل بس لانه مره، انه انت هلا صرت متطور او المجتمع صار متطور، بدل ما اكون مزهريه قاعده بالبيت شفتنا حطيتني مزهريه على البانل. لا، اذا انا قادره وعندي الخبره انه اطلع واقعد واحكي بالبانل انا مستعده. انا بدي المجتمع يقدرني انا كانسان، كفاءاتي، علمي، خبرتي، ايه بطلع بعملها. بس ما بدي بس طلع لانه انا مره انه لا. هلا في شركات مثلا صار فيها قانون انه 50% بيكون نساء و50% رجال. طيب اذا ما في هالقانون في مسؤولين ممكن مثلا يختاروا اكثر رجال لانه من جنسهم مثلا، او برايهم هم بيكون انه لا الرجال ممكن يعني يشتغل احسن او يكون مردوده احسن من المراه. فهالقوانين ممكن تساعد. ليك هلا هي القوانين ممكن تساعد كمان، لانه بعدنا بمجتمع هيدي العقليه تبعوله. يمكن عم يجربوا يفرجوا العالم وشك انه هيدي العقليه تبع هيدا المجتمع، خلص ما عندنا غير حل. بدك تجبرهم بالقانون حتى يعملوها، حتى يشوفوا قديش قيمه المراه، وانه المراه فيها تعطي، وانه كل هدول. لانه كمان انا اشتغلت موارد بشريه، كثير بخافوا انه اوكي وظفناها هلا صار عندها وظيفه، سو بعد سنه حتخطب، وبعد سنه حتتجوز، وبعد سنه حتجيب اولاد وحتروح ماترنتي ليف. في كثير هيدا الخوف. اوروبا كسروا هيدا الخوف لانه صاروا عم يعطوا باترنتي ليف. اوكي انه اول شيء كرمال الرجال حتى هو كمان يستفيد ويقعد مع ولده، وثاني شيء حتى يقولوا انه مش بس هيدي الشغله محصوره على النسوان، ودائما المراه لازم تتقاصص، ما بتتعلى لانه عندها ماترنتي ليف وكل هدول الاشياء. ايه بقى يمكن اذا حطينا هيك قانون للناس اللي ما بتفكر بهيدا المساواة رح تصير تفكر تيجي جيل عرفت يصير هيدا القانون منه مهم. لانه اذا انا لقيت شو بعرفني، اذا انا كنت بمجال رح اعطيك شي مجال
محتكر تمثيل. يمكن تمثيل. اذا انا كنت وقالوا لي انه بمسرحيتي بدي يكون عندنا نص هيك ونص هيك، طب ما يمكن اول شيء الادوار ما تكفي، او يمكن للي انا عم نقيه، او حتى اذا كان بشركه انتاج يمكن انه انا اللي لقيت عنده كفاءه اوكي رجال بس رح يشيل الكوتا تبع النسوان، او فايسا فيرسا يعني. ايه انه ساعتها بكون انا عم وظف حدا بس عم وصفه بس لانه هي مرة. اول شيء عم قلل من احترامها لإلها لانه انا ما وظفتها على كفاءتها. ثاني شيء عم قلل عم وقف هيدا الزلمه اللي كان لازم ياخذ شغل محلها. وثاني شيء ما عم بعطي منتوج للشركه. الشركة ما عم تنتج مثل ما لازم تنتج. يعني ما بدنا نوقف حالنا بهون. ايه القانون يمكن يساعد حتى ينجبروا يوصفوا، حتى يلاقوا انه ايه اذا وصفوا اذا جربوا اذا هيدا بيصير. اوكي هلا انا مع القانون اللي بيقول انه ما بيفرق الدفع. يعني وقت انا اكون عم حضر معاشات وسالري سكيل انه ما يتفرق بالمعاشات بين النسوان وبين الرجال. انا مع هيدا القانون لانه ايه هيدا بده قانون. هيدا بده قانون. يعني وخصوصا انه عندنا فتره النسوان اللي عم يشتغلوا بالشركات كل الوقت بيكونوا هن الاسيستنت. يعني هو ايه بيقول لك الرجال عنده عائله وبيصرف وهيك، والمراه ما عندها مسؤوليات. اليوم صارت المراه عندها مسؤوليات مثل الرجال، كل عمرها المراه بتشارك بالعائله، كل عمرها المراه عندها مسؤوليات. وبرضه هول القصص تغيرت. يعني بالستينات والسبعينات كانوا اللي يشتغلوا سكرتيرات هيك تلاقي كم حدا كسر القعده. هلا لا هلا صار ماركتينج ايه هلا صار عندي كثير نسوان هن مدراء، هن رؤساء شركات، هن ما عاد عندنا هيدا. يعني شوفي شو تقدمنا. يعني شوفي من سنة 60 لهلا رح يصيروا 60 سنة قديش نحن عم نتقدم والخير لقدام. بس انه للي كان عايش بسنة 60 ما بعرف اذا هلا بعدهم عايشين. يعني انه ايه صح. هلا اذا بدنا نقارن بين الدول العربية والغرب، نعم، برأيك وين وصلنا بهالمجال يعني بالمساواة بين المرأة والرجل؟ بعدنا بعد كثير ولا مش كثير؟ ما كمان بدك تشوف العقليه. هلا ايه في بقى يعني كمان بيرجع للعقليه وللمجتمع. نحن مجتمع عنا اكثر بليز ما بدي حدا يفهمني غلط، بس انه بطريقه تفكيرنا عنا عنا سوبريوريتي للرجال. يعني عنا اياها بطريقه تفكيرنا بتفكير ايه. وعنا هيدا الطريقه اللي منغطي فيها العائله ومنغطي فيها المراه. بتشوف المراه حاكمه بدارها. يعني امي بتشوفي هي الحاكمه بدارها. بس انه تعي ظهريها برات البيت خلص بتصير انه مثل ما بقول البابا، مثل ما بقول بيك يا ماما، مثل ايه بس هي بالبيت بتعرفي انه هي للي حاكمه بالامور. هلا وصلنا لوضع انه لا هي عم بتبين اكثر. رح يكون عندنا صعوبه اكبر لانه نحن عقليتنا هيك مجتمع. يعني كمان بدي اقول لك، يعني انا رح اعطيك مثل، هلا ما بعرف اذا عم بعطي الامثله المضبوطه. يعني انا رح اعطيك مثل انه انا كمرأة لبنانيه عربيه بحب زبط حالي وزبط عرفتي، ودايما كون شعري مزبط، ودايما هاليوم ساقبه ما لحقت روح اعمل فيرني. بس انه دايما بحب انه انا اكون هيك مزبطه وعندي طريقه ببين فيها. غير مش عم بحكي غير مجتمعات ما عندهم، غير مجتمعات اكيد عندهم، بس نحن هيدا الشيء من حياتنا. بالبلدان العربيه معروفه اللبنانيين عندنا اياها بحياتنا اليوميه. وهيدا الشيء بيعطينا شويه تمييز انه انا كمرأة عربيه. وبيعطي الرجال للي حدي للي مثل ما قلنا 3/4 الوقت بيكون شوي على مسوده طريقه انه هو لا لازم يحميني ولازم يعني بالاخر عندك تقاليد وعندك اشياء بالمجتمع بدنا نلحقها. بس انه برضو المجتمعات العربيه عم بتفرجي كتير تقدم وتطور بمعامله المراه وبتغيير القوانين يعني مثل القوانين اللي غير بتونس، مثل القوانين اللي عم نجرب نغيرها بلبنان، مثل القوانين مثل كمان بالاردن كمان عم بغيروا قوانين. يعني عم بتبرهن هيدا الشيء. بس نحن كعقليه شرقيه بدنا وقت اكثر، بناخذها اكثر براحه من الدول الغرب او الدول الاوروبيه اللي
عرفتي خلاص انه بس ما هن كمان بيوصل لوقت بيرجعوا بيوقفوا شوي وبياخذوا ستيب لورا تيستوعبوا شو عملوا. نحن لا، نحن بنكون هيك قدامنا هيك على رواق، شفنا هن وين خروتوا بس عم نقدم، بس عم نقدم. اهم شيء ما نكون عم نرجع او واقفين محلنا، عم نقدم. اهم شيء. روزين، كيف عم تعبري على ارائك مثل هي عبر المسرح؟ الفن عموما يعني بالكتابه بالمسرح. لكن بعتقد زهقنا نروح نشوف مسرحيات بس بيحكوا عن المرأة وحقوق المرأة. أنا صراحة خلص إذا حدا بيقول لي رح نروح نعمل مسرحية بس عن المرأة حقوق المرأة، إنه لا بعرف خلص عندي هن. للي عم بعمله إنه مسرحيات عم بيكونوا أكثر انه عن حياه عاديه طبيعيه، العالم عم تتعرفوا على بعضهم عادي وانا كثير انا بكتب كوميدي، انا بحب الكوميدي. وانا هلا لحديت هلا عم بكتب مسرحيات قصيره يعني 10 دقائق وهيك، وعم بخرج مسرحيات قصيره. هلا في مشروع انه اكتب مسرحيه 80 او 90 دقيقه، بس انه يعني انا عم عبر بهدول الاشياء بانه فرجه حياه طبيعيه عاديه، وين العالم بيتعاملوا مع بعضهم عاديا، انه بطريقه كثير طبيعيه. يعني خلص قطعنا الوقت للي يعني بعتقد من بعد حوار النسوان للي بالعالم كان ذا فاجينا مونولوج، بعتقد خلاص وصلنا وسطرنا السطر، يعني حكينا وعملنا، ولا اذا ما نضل نحكي يعني مش يعني ما صلحنا. هلا ما نبلش بالتصليح بدنا نفرجي اكثر الجندر ايكواليتي، ما نفرجي المساواه. بدك تفرجي وين المجتمع موجود هلا، يعني وين كيف المجتمع هلا ولا كيف بده يكون، شو عم تفرجي؟ لكن انا بآمن انه الفنانين هن اكثر حدا بيكتبوا وبيحكوا بيعبروا عن واقع حياتهم وعن واقع مجتمعهم. يعني بتقري الاشعار من زمان وبتقري المسرحيات وبتقري بتفهمي شو كانوا يعملوا، شو الكونتكست تبعولهم. بس ما كمان حكيوا عن حياة عادية فينا نحن ننفذها وين ما كان، يعني فينا نحن نرجع نعيشها كمان وين ما كان. يعني ما بعرف انه انا ما بحب انه اللي رايح على المسرح تيتصلى بدي اعطيه درس تاريخ او درس مجتمع او درس، هو بده ياخذهم شوي شوي. هو اوريدي قاعد بشغله بالنهار واخذ درس بالشغل وعمل مدري شو وعمل، بده يروح على المسرح اسمه انترتينمنت، بده يكون مرتاح، بده يكون مبسوط، بده ينبسط باللي عم بشوفه، بده يتاثر باشياء حلوه وبده يتاثر بقصص عم بتصير رح تذكره اشياء بشعه بحياته، بس بده يعيشها هو وشو بياخذ منها. اوكي يعني انا بعرف انه المسرح والفن رساله وكل هدول، بس انه انه ما بعرف هلا كيف بدي افسرها يعني انترتينمنت. وانت بتحسي في اقبال هلا بالعالم العربي عموما، يعني بين لبنان وبين دبي او في مدن ثانيه، بتحسي في اقبال يعني من طرف الجمهور العربي على المسرح، او اذا بتقارني مع الغرب كمان بتحسي انه في لكن هلا عالميا صاروا اكثر العالم بقى بيروحوا على الافلام، لانه اتس ايزي، بتقعدي سبيشال افكت ومدري شو. رواد المسرح كل عمر رواد المسرح، يعني انا حاضرين مسرحيتين 3 بالنهار، ما بقول لك لا انا بنبسط. يعني للي بحب المسرح بحب المسرح، ان كان هون وان كان بالعالم وان كان يعني برودواي اللي هي من اشهر المناطق والمسارح، عندهم قصص لان هن فيري كوميرشال حتى يقدروا يطلعوا مصاري، وعندهم اشياء للي هي كتير صغيره اللي هي نيش، للي هي بتكون مزبوط المسرح للي هلا عم يطلع الجديد الابتكاري، انه بتروح على برودواي من 10 سنين لهلا في ذات الشيء اللي هن اكثر شيء بيطلعوا مصاري. اوكي تيقدروا يطلعوا مصاري لانه كمان هن وعندك نيش. يعني بالاخر الفن وقت يكون هالقد راقي ما بيكون هالقد على عرفتي بيفتح. يعني وقت بدك تعمليه كثير بيفتح، بده يكون شيء ميوزيكال او شيء كثير بضحك او شيء عرفتي، او وقت بيكون راقي هيك بده يكون مهضوم وخجول وناعم وكوزي، وحتى تحسي فيه هيك حتى يكون عندك هيدا الاحساس ان انت عملتي هيدا الرابط مع اول احساس لك بالمسرح. هلا بس عم تحكي حسيت باول تجربه مسرح. بتحسي في امكانيه لتطوير المسرح اليوم؟
دائما في امكانيه للتطوير. يعني كيف كمان بتشوفي كنا هلا عم نقول اذا ما تقدمنا بنرجع لورا. ايه هلا صار في كثير ميكس ميديا ومالتي ميديا عم يعطوا افكت اكثر. يعني في مسرحيه انا كثير بحبها كمان اسمها الخادمتين لبان، بيعملوها كثير بلبنان، ما بعرف ليش بس كثير بحبها. كل هيك 4-5 سنين برجع حدا بيعملها. رحت حضرتها، كنت فرصه ببيروت، رحت حضرتها مع حدا من اصحابي. انذهلت قديش حطوا فيها اشياء انا كنت مش عارفه حالي. يعني هي بتبلش هن على محطه الترين، صوت الترين والبخار اللي بيطلع وقتها يوقف الترين القديم انا عن جد انا كنت عمول انه عايشونا، حطونا بواقع بانفايرمنت. يعني التكنيك كانت حلوه لدرجه، وهيدا ما شيل من قيمه التمثيل. في ايام بكون المسرح كتير استعراضي بشيل من قيمه التمثيل. يعني محل ما كانوا مستعملين التكنيك وهيك، كان بالوقت اللي عن جد انت بدك تفوتي بالسين، بالسين اللي هن بدهم اياكي تفوتي فيها. وايه في يعني في هيدي الطريقه لتطور المسرح، تطوير المسرح. وفي كمان هلا الاشياء اللي بنكتبها انه خلص انه المسرح بلش مع اليونان والاغريق من شي 5000 سنه. يعني من هلا لوقتها انه دي بعد في قصص نكتبها. بس انا بحس وقت حدا بيكتب اشياء شخصي او شيء عن خبره عاشها او شيء عن خبره، لانه بالاخر المسرح مثل ما قلنا هو علاقه كثير حميمه. هو بدك انت تحسيه شيء من جوا، بدك تحسي هيدا العلاقه مع يعني في انت وفي الشخص اللي عم بيمثل عم تتنفسوا ذات الهواء بذات الاوضه. اتس ديفرنت ذان موفي. هو غير فين. قد ما بكون القصص بتكون خبرة شخصية هلا معك، لأنه صارت كل الأشياء هيك مبتذلة وكتير كبيرة، وكل القصص بتكون كتير هيك رومانسية وكبيرة. وقت بتكون الأشياء هيك مؤثرة شخصية طالعة من القلب بتأثر أكتر بالجمهور. يعني الجمهور بيعمل ريليشن معها أكتر، they relate more. روزين، آخر سؤال. هلا مشاريعك الجاية، عم تكتبي شيء في مسرحية؟ مشاريع الجاية هلا انا عم بشتغل، عم ساعد بالانتاج تبع جاتسبي اللي هو جاتسبي ذا اميرسيف اكسبيرينس، اللي هو مسرح اميرسيف. ما بعرف كيف ترجموه بالعربي، بس هيدي بدها حلقه لوحدها. وات از اميرسيف. انا شخصيا كنا عم نحكي انه في مسرحيه براسي، بدي اعمل فريق حواليها، بدي حدا يساعدنا بالكتابه. وبدنا نشتغلها، بدنا يعني عم نجرب قد ما فينا تنشوف. حلو، تنشوف. روزين، كثير انبسطنا فيك اليوم. أيوة، شكرا انه حضرتي معنا. شكرا كثير. كانت معكم إنارة عربيات.